عليكم. بركات. ازيك يا شفتك كده بوضب، قلت اجي اوضب معاك شويه بقى. قلت لي توضب معاه شويه؟ توضب بيها؟ ايه؟ هو ده توضب يا احمد؟ مم. لا يا احمد راح الطور يا احمد، تعالى وضب معايا يا احمد. ايه دي ما هتوضب يا عنديش احمد؟ غير دي. لا يا احمد هناك الطور هناك، روح هات هناك في الارض هناك. ايه دي؟ روح هات. روح يا احمد اجري. روح يا احمد. دي كتيرة قوي. ده دي كتيرة قوي. حلو. انت عاوز ايه؟ مش هتعرف تشيلها؟ من دي توضب بيها يا احمد؟ لا يا احمد، لا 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 لا. يلا يا احمد. لا والله دي هتوجعك؟ منام يا احمد. مني. منام. من دي. انا. ماشي يا احمد، يلا يا احمد. يلا يلا يا احمد روح. لا تمشي ده ولا تمشي ورايح؟ ايه ولا. يلا يا احمد، يا احمد قلت له تعالى بقى يا احمد. اهو. ها يا احمد انا بس استنى. تعالى بس، تعالى شو ده. اهو استنى. اهو. زهقت من دي. دي جبت تراس صغير اشتغل بيه. بس ها. كده اتفضل يا احمد. مم. وبعدين يا احمد يعني اهم حاجه. دي بنشك بيها يا احمد، دي تشك بيها الجراول، تشك بيها الذره. بس انت مش عارفه بحاجه تقيله. مش عارف تعمل بيها حاجه؟ ما عايز اشتغل معاك، عايز تديني يوميه. هديك يوميه، هديك يوميه وانت شغال بدي. يعني يعني دي ايوه يا أحسن احمد، ما انت بيها. تشتغل ورايا بدي بقى. انا مش عارفه اشيلها تقيله. دي بتوجعني دراعي. دي بص شيلها بدراع واحد. دي بص حاسه اشيلها بدراعين. تقيله. ايه ماشي يا احمد، تشتغل باللي انت عايز تشتغل بيه يا احمد. انت ولدت معاك يا احمد. بتعمل ايه يا احمد؟ يا بعمل ايه ده قلت له. طب انت كده شغال بالليل اشتغل؟ عارفني؟ ما هو ده انا شغاله برضه لا لسه اهو. يا احمد، ما انا شاد دي من هنا وشاد دي من هنا. عشان كده مش